اتفضل. هذه مؤسسة القناعة للصناعة الغذائية، مؤسسة مصغرة، ننتجو الحلويات التقليدية، التعبئة والتغليف تاع المواد الغذائية، إنتاج المشروبات، التحويل وتصدير الخضر والفواكه. المقر الرئيسي نتاعها؟ المقر الرئيسي تاعها معذر بوسعادة. الله يبارك. كي يحب الواحد يتصل بكم؟ يتصل بنا على الرقم الهاتف هذا 06 67 07 02 06. اللي راه موجود لهنا. والله يجينا ثم، والله أنا في المعذر يجينا يلقى هنا. هل السلع تاعكم تم تصديرها من قبل؟ التصدير مازال من التصدير، ما تصدرناش السلعة تاعنا لان نحن مؤسسة صغيره، مازال مش نخدموا بالطاقة الانتاجية الكبيرة. الله يبارك. وعندكم النوايا باش كاينه النوايا باه نصدروا، وهذه المنتجات اصلا مطلوبه في الخارج. الله يبارك. خاصة هذه المنتوجات هذه اللي تخرج من البلاد تاعنا الطبيعية، كما التمر هذا، الفريك هذا، المنتوجات هذونا كامل رانا ان شاء الله يروحوا للخارج. شوف، منتوجات متعددة ومتنوعه، وثاني التعبئه والتغليف تاع الخضر والفواكه. الخضر والفواكه انا نعبئوها ثاني في والانتاج هذا منين نجيبوه؟ هذا محلي، انتاج تاع المعدن. محلي تاع المعدن. بارك الله فيك. بارك وفيك بركه.